السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان؟ إذا كلشي كيسول في لي كومونتير على الباج 27 لاباج 27. معرفتش مالكم أنا مع هاد الباج 27. واش الأساتذة د المغرب كاملين عطاكم هاد الباج 27 ولا كيفاش؟ إذا نبداو لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس ديال الصفحة 27 من كتاب l'étincelle ياك. تري بيان. دونك لا كيسيون الاول اوبجي اي ماتيريو، وكنتمنى ان كلشي يكون يستطيع يجاوب على هاد ليكزارسيس لانه بسيط جدا وما كيحتاج مجهود كبير وما كيحتاج كذلك معلومات كبيره فيما يخص الدرس الاول اللي هو لي ماتيريو كينوزونتور. وغنبداو التصحيح. باش نصحوه خصنا ضروري تكون عندنا هاد الورقه المساعده، هاد الطابلو الصغير ديالنا اللي كنخدموا فيه لي زيكزارسيس. دونك اولا كما كتشوفوا عندي دون ان طابلو، يعني واحد الجدول غتصايبو كلاسي سو كي سوي اون اوبجي اي ماتيريو. دونك عندنا واحد المجموعه ديال الاشياء هنا، منها ما هو جسم ومنها ما هو ماده. دونك اولا خصنا نطراسيو واحد الطابلو. شنو غنديرو في هاد الطابلو؟ غنديرو فيه جوج لي كولون. الكولون الاول غنديرو فيه لي زوبجي و بيان لي ماتيريو، والكولون الثاني نديرو فيه لي زوبجي. يعني الا درنا في واحد لي ماتيريو راه الثاني غنديرو فيه لي زوبجي. دونك في الجسم الاول او في الكولون الاول نديرو لي ماتيريو، الخانه الثانيه نديرو لي زوبجي. سي كلير الاجسام. دونك عندنا بوتاي. دونك حنا قلنا السؤال اللي كنطرحوه باش نعرفوا واحد الجسم واش ماده ولا جسم هو واش عنده اون فونكسيون، واش عنده دور. الا قلت لك البوتاي واش عندها اون فونكسيون بريسيزي، عندها واحد الدور محدد، تقول لي وي اننا كنديروا فيها لي ليكيد. دونك البوتاي راه اوبجي. دونك بوتاي اوبجي. دونك البوتاي عندها في الخانه ديال لي زوبجي. بلاستيك، الا قلت لك البلاستيك واش عنده اون فونكسيون بريسيزي، واش هاد البلاستيك غنصايبو به قنينات ولا غنصايبو به كراسي ولا غنصايبو به طاولات، اش غنصايبو؟ ما عندوش اون فونكسيون بريسيزي. دونك راه سيتان ماتيريو. دونك بلاستيك، بلاستيك غيكون في الخانه ديال لي ماتيريو. سي كلير. كويفر، الا قلت لك كويفر، كويفر ما عندوش اون فونكسيون بريسيزي، ما يمكنش تعرف فين غتستعملو بالضبط. دونك راه سيتان ماتيريو. دونك كويفر غتكتبها هنا، هذه كويفر في الخانه الاولى، الخانه ديال لي ماتيريو بطبيعه الحال افيك اكس. سيراميك، اللي قلنا لي سيراميك، هاد لي سيراميك هادو واش كنعرفوا فين غنستعملوهم؟ واش غنستعملوهم في الزليج ولا غنستعملوهم نبنيو بهم الحيط ولا غنضربوا بهم المرطوب ولا خنشه ديال السيمه ولا شنو هاد لي سيراميك؟ دونك بما انهم معروفين دونك سو سون لي ماتيريو، ما عندوش اون فونكسيون بريسيزي. بلاطو اون بلاستيك، واحد البلاطو اون بلاستيك اللي كنحطو فيه البراد ديال اتاي ولا كنحطو فيه الحلوى. قول لنا اش بغيتي عندنا استاذ؟ ها ايوا سير دير كاسكروط باش ما نشهيكش. تري بيان. دونك لي بلاطو سو سون دي زوبجي. دونك غنكتبوهم هنا، بلاطو نكتبوه هنا. كارطابل اون كويف، واحد المحفظه ديال الكوير، يعني ديال الكوير. عمركم شفتوا كارطابل ديال الكوير؟ افترضوا راه كاين ولكن شويه غالي الثمن ديالو. دونك بما انه كارطابل عنده اون فونكسيون بريسيزي، شنو هي؟ انا كنحفظوا فيه ادوات ديالنا. دونك راه سي ان اوبجي. الا قلت لك غوي، عجله، العجله ديال السياره، هذه سي ان اوبجي معروفه عندها اون فونكسيون ديالها. كلي اون ميتال، كلي السوارد ديال الدار معروفن عندهم اون فونكسيون بريسيزي. فيغ باسي، يعني الحديده اللي كنحدو بها الحوايج. دونك هي حتى هي ان اوبجي لان عندها اون فونكسيون بريسيزي. واضح؟ تري بيان. ندوزو لا دوزيام كيسيون. ايدونتيفي ان ماتيريو، نعرفو واحد الماتيريو. دونك عندنا لي ماتيريو بلاستيك بي او، بي او تي، بي اس، بي في سي، لو فير، لو كويفر. دونك هادو الربعه الاولين سون دي ماتيريو بلاستيك معروفين، وهذا لو فير ولو كويفر سون دي ماتيريو ميتاليك، يعني مواد فلزيه. دوني لو نون كومبليت دو شاك ماتيريو. ما غاديش نكتبهم لكم من طبيعه الحال لانهم معروفين عندكم في الدفتر. ترجع بي او بولي ايتيلين، بي او تي بولي ايتيلين تريفتالات، بي في سي بوليستيرين. البي في سي
polychlorure de vinyle. Fe, le fer. Cu, le cuivre. يعني النحاس ou le fer هو الحديد. Très bien. À quelle famille appartient ces matériaux? Donc عندنا هاد الربعة الأولى appartient غنكتبو le PE, le PET, le PS, le PVC. هنا في la question 2 appartient aux familles des matériaux plastiques. C'est clair? يعني في هاد الورقة. Très bien. Donc في هاد الورقة غنجي بالنسبة لا دوزيام كيسيون غنكتب 2 غنكتب ال PE, PET, PS, PVC هادو appartient هكا appartient. انا عارف راه عندكمش مع الفرنسي معقده المغاربه الله يهديهم علينا وصافي. PE, PET, PS, PVC appartient à quoi? Appartient aux familles ou bien à la famille. À la famille appartient à la famille des matériaux plastiques. يعني انها كتنتمي للمجموعه ديال المواد البلاستيكيه. وعندنا اف او و سي او هاد الجوج هادو appartient نفس الشيء appartient غنكتبو appartient à la famille des matériaux لكن ماشي ديال لي بلاستيك مي دي ميتو يعني ديال الفلزات. Très bien. Douzo, la question 3. Proposer des tests de reconnaissance pour l'identifier. Donc, كيفاش نديرو l'identification ديال ال PE ou le PET ou le PS ou le PVC. Donc, شرا عندكم في الدرس ال PE l'identification ديالو par l'eau douce يعني كنستعملو الماء العذب. ال PS flotte هذا كتب هنا عوض باغ كتب flotte يعني يطفو flotte sur l'eau douce وهذا flotte sur l'eau salée يطفو فوق الماء المالح. وال PVC عنده une flamme يعني واحد الشعلة verte كيعطينا une flamme verte شعلة سوداء اسمها سوداء خضراء سي كلير كيعطينا شعلة خضراء إلى حقنا. وبقى لنا ال PET دونك بما اننا عرفنا نديرو هاد ليدونتيفيكاسيون ديال الثلاثة إلا عرفنا الثلاثة راه اللي بقى هو ال PET. FE le fer دابا ندوزو لي ماتيريو ميتاليك. le fer هذا s'attire par l'aimant يعني كينجذب بالمغناطيس s'attire par l'aimant. Cu le cuivre عنده une couleur كي داير لا كولور ديال لو cuivre rouge brique يعني لونه احمر اجوري. هذا الشيء باش كنعرفوه. Très bien. ندوزو la question 3. Schématiser le circuit électrique qui permet de vérifier le caractère conducteur d'un métal. Donc la question 4 باش نعرف واحد لوبجي واش ميطال خصني ندير واحد السيركوي الكتريك يكون فيها ان جينيراتور ويكون فيها داك لوبجي غادي نديرو هنا ما بين هاد لي بوين A et B ويكون عندنا واحد لا لومب باش الا كان لوبجي كونديكتور لا لومب عاد تشعل كان ايزولون لا لومب ما عاد تشعلش. دونك هنا خصنا نديرو لوبجي سي كلير. هذا السهم هنا نديرو فيه لوبجي و بيان لو ماتيريو بليتو لو ماتيريو سي كلير. يعني داك الماتيريو اللي عندنا قطعه منه غادي نوضعوه هنا ونشوف الا داز لو كورون راه البوله غتشعل الا ما كان ايزولون واخا نوضعوه هنا ما غاديش يدوز لو كورون بالتالي ما غاتشعلش البوله. دونك هذه هي السيركو سوا د لا فا سي كلير. 5
lorsque le montage proposé à la question 4 est réalisé, quelle observation permet de confirmer le caractère conducteur d'un métal. Donc ملي عندنا حنا هاد السيركوي هادي وخشيت انا وضعت واحد الماتيريو هنا باغ اكزومبل، هذا راه بالنسبه دابا كنهضروا على لا كيسيون حنا 5، درت واحد الماتيريو هنا، الا شعلت البوله اش كيعني؟ كيعني ان هاد الماتيريو كونديكتور. دونك سي لا لامب allumée يعني مضاءة، donc conclusion, donc le matériau est conducteur. C'est clair. Donc il a البوله راه الماتيريو كونديكتور. دونك هذا هو الجواب ديال لا كيسيون 5. قال لك شنو غنستنتجو الى من هذا السيركوي هذا؟ identifier un plastique. دابا غنشوف هي لي ماتيريو بلاستيك. عندنا احمد اتروفي 4 مورسو. مزيان هادشي ديما ملي يكون عندكم لي دوني على هاد الشكل حاولوا ترسموهم باش تفهموا. دونك نجيو للطابلو ديالنا. دونك حنا دابا في ليكزارسيس 3 ياك، ليكزارسيس 3 مزيان. دونك ليكزارسيس 3 احمد a trouvé 4 morceaux de plastique. احمد لقى 4 القطع ديال البلاستيك ياك، لقى القطعه A والقطعه B والقطعه C والقطعه D. المهم بوغ لي زيدونتيفي باش يميز وحده عن الاخرى شكون هي البي او مثلا وشكون هي البي في سي وشكون هي البي اس وشكون هي كذا. Il a fait des tests et a noté les observations suivantes. دار واحد الاختبارات وشاف هاد لي زوبسيرفاسيون. flotte sur l'eau salée et pas sur l'eau douce. قال لك واحد يطفو فوق الماء العذب ولا يطفو فوق الماء المالح. هذا فلو لو صالي يعني يطفو فوق الماء المالح. يلا شفناها في ليكزارسيس اللي فات. دونك بما انه يطفو فوق الماء المالح هادشي كنكتبو انا في الوساخ، اذا راه هو البي هو البي اس. بي شونج لا كولور دون فلام، كيغير لا كولور ديال لا فلام. دونك الا كان كي كيولي الكولور ديال لا فلام شونج لا كولور دون فلام تيست 2. دونك كي شونجي لا كولور ديال لا فلام. دونك هذا هو كي شونجي لا كولور ديال لا فلام. دونك هو البي في سي. Ensuite, C, son rôle sur lui-même dans l'eau bouillante. يتقوص في الماء العذب. إذا كان كيتقوص في الماء العذب راه هو بي او تي. وهذه الخاصية ممكن نزيدوها هنا قبيلة، لأن هذا ما عطيناش الخاصية ديالو. قلنا بما أننا حنا عرفنا هذا نعرفو هذا، ممكن نزيدوها هنا. son rôle sur lui-même dans l'eau bouillante يعني يتقوص في الماء العذب. بقى لنا flotte dans l'eau douce يطفو يطفو فوق الماء العذب. دونك راه هو البي او. دوك لي تيست اللي درنا قبيلات هما نفسهم دارهم سي احمد. دونك ايدي احمد ا ايدونتيفي شاك مورسو دو بلاستيك. اذا حنا قلنا نقولوا لاحمد بما ان هذا سي احمد يطفو فوق الماء المالح راه هو البي اس، وهذا بما انه كيشونجي لا كولور ديال لا فلام راه هو البي في سي، وهذا بما انه يتقوص في الماء الدافئ راه هو البي او، وهذا بما انه يطفو فوق الماء العذب راه هو البي او. صافي سي احمد تبارك الله عليك مزيان. نجيو ليكزارسيس 4. ليكزارسيس 4 هو هذا. دونك répondre par vrai ou faux et corriger les propositions fausses. يعني نجاوب صحيح او خطا ونصحوا الاخطاء. ان كاسيون ملي كنسمع كاسيون يعني واحد لاطوم فقدت. دائما ملي نسمع كاسيون فقدت. est un atome ou un groupement d'atomes qui a gagné. elle a gagné. donc لاحظ قال لك كاسيون gagné هو الانيون ماشي الكاسيون. ان او بليزيور الكترون. دونك هذه خاطئه. دونك شنو خصو يكون هنا؟ خصو يكون perdu يعني خصو تكون فقدات ماشي ربحات. تري بيان. ان انيون ملي نسمع انيون كنعرف انه ربيحه. تري بيان. شنو ربح؟ un anion est un atome ou un groupe d'atomes qui a perdu. فقد. شوف قلبوا لنا الامور.
دونك هنا خصها تكون غانيي لان لانيو كيربح. ان او بليزيور دونك خطا، ونصحوا عفوا هذه الكلمه هذه بغانيي. ان ايون مونو اتوميك، ملي كنسمع مونو اتوميك يعني ايون فيه اتوم وحده، غير اتوم وحده ماشي جوج، كيتسمى مونو اتوميك يعني اتوم فقدت ان الكترون او اكتسبت او اكتسبت اكثر من الكترون، او فقدت اكثر من الكترون بطبيعه الحال. دونك مونو اتوميك يعني في لا فورميل شيميك ديال الايون كاينه اتوم وحده اي كونستيتيي دان سول اتوم. دونك سي فغي هادي هو المعنى ديالها. ان ايون بولي اتوميك اي كونستيتيي بار ان انسومبل داتوم. فوالا دونك عندنا ايون مونو اتوميك اللي فيه ان اتوم، وعندنا بولي اتوميك. بولي دائما كتعني متعدد، كما شفتوا كنلقاو بولي ايثيلين بولي ستيرين يعني متعدد ايثيلين متعدد ستيرين. هنا نفس الشيء بولي اتوم يعني متعدد الذرات، غير سميتو راه باين. وحتى هنا مونو كتعني واحد او احادي. دونك هذا حتى هو فغي. 5 classer les ions 5 classer les ions suivants selon les propositions. دونك غنقلبوا الورقه وكنشكروا الاخت او التلميذه عفوا التلميذه فاطمه الزهراء لان هي اللي رسلت لنا هاد ليكزارسيس. التلميذه فاطمه الزهراء فاطمه الزهراء نسبه الى السيده فاطمه رضي الله عنها بنت النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت احب بنات النبي صلى الله عليه وسلم. من تزوج فاطمة الزهراء؟ كنتمنى تجاوبوني من هو الصحابي الذي تزوج فاطمة الزهراء رضي الله عنها. كنتمنى تجاوبوني في لي كومونتير، او كنتمناو الله تبارك وتعالى يرزق فاطمة الزهراء هاد التلميذة هادي شي زوج صالح كالزوج الذي تزوج فاطمة الزهراء بنت النبي صلى الله عليه وسلم. دونك دي طابلو سي دي سو، دونك من التربية الإسلامية الفيزيك، وهكذا خصو يكون المسلم متكامل، يكون عنده علم بالتربيه الاسلاميه، ويكون عنده علم بالفيزياء وعلم بالرياضيات، يكون متوازن. تري بيان. دونك عندنا هاد لي سامبول وهاد لي دونك هادو بما انهم دي زيون سون دي فورميل شيميك. عندنا هاد لي فورميل شيميك وخصنا حنا نملؤوا الطابلو. عندنا عندنا انيون يعني كنقول انيون يعني ربح، وعندنا كاتسيون يعني فقد، ولكن عندنا انيون مونو اتوميك وبولي اتوميك. دونك غنجيو للجدول ديالنا من طبيعه الحال. دونك الا لاحظتوا معايا ربما هذا الجدول داير على هذا الشكل ياك. عندنا هنا انيون وعندنا هنا كاتسيون، حتى نتوما خصكم ديروا الجدول في الدفتر على هذا الشكل. وعندنا في الانيون عندنا جوج خانات. الخانه الاولى فيها مونو اتوميك. ملي تنقول مونو اتوميك يعني احادي الذره، فيها غير ذره واحده. وعندنا هنا بولي اتوميك. نفس الشيء بالنسبه للخانه ديال لي كاتسيون، عندنا مونو اتوميك وعندنا مونو اتوميك وعندنا بولي اتوميك. تري بيان. دونك بالنسبه للانيون، شكون هما لي زانيو؟ لي زانيو كتكون عندهم اون شارج موان، ولي كاتيون تكون عندهم اون شارج بلوس في الاعلى ديالهم. دونك شكون هما اللي عندهم اون شارج موان؟ دونك هذا عنده شارج بلوس وهذا بلوس وهذا بلوس وهذا عنده موان. دونك حنا نبداو بلي زانيو من الاول. دونك هذا انيون، اذا غيكون هنا في هذه الخانه هذه واش غيكون في مونو اتوميك اللي فيه مع ذره واحده، ولا غيكون في بولي اتوميك اللي فيه جوج ذرات؟ دونك فيه جوج ذرات. دونك غندير اش او موان هنا، دونك كتسمى بولي اتوميك يعني فيه جوج ذرات او اكثر. ندوزو نقلبو على ايون اخر، ها هو حتى هذا عنده انيون حتى هذا لان عنده ان شارج موان. هي سي كلير. تري بيان. دونك هذا بما ان عنده اون شارج موان راه غنديرو مع لي زانيو، ولكن واش كيتكون من جوج ذرات اولا ذره واحده؟ كيتكون من ذره واحده. تري بيان. دونك اس دو موان غنديرو هنا. انسويت اش سي او موان حتى هو انيو لان عنده اون شارج موان، ولكن لاحظتوا ان فيه بزاف الذرات. دونك بولي اتوميك. دونك اش سي او نديرو هنا موان من طبيعه الحال. سي كلير. ولكن هذا الموان هنا بجنب او عفوا اش 3 او بليس هذا راه كاتيون. سي الموان دونك هذا انيو كتكون من ذره واحده. علاش؟ لان هاد سي كبيره، سي
و بوتي ال. هذا الحرف على زدناه باش نميزوا الكربون على الكلور، لان الكربون عنده سي والكلور عنده سي ال. دونك سي ال موان راه انيون مونو اتوميك. تري بيان. ندوزو لي كاتيون. عندنا اش بلس كاتيون لان عنده اون شارج بلس. دونك واش فيه بزاف الذرات؟ لا، فيه ذره وحده. دونك غنديرو هنا في مونو اتوميك. نفس الشيء سي او 2 بلس ذره وحده، ولكن استاذ راه فيه جوج الرموز. لا، فيه رمز واحد. علاش؟ لان هذا ماجوسكول والثاني مينيسكول. كيبين لنا ان هذه ذرات الكويفر. باش نميزو ذرات الكويفر على الكربون وعلى الكلور زدنا السي اي، لان لو خلينا درنا على السي غتكون لنا بحال ذره الكربون. سي كلار. تري بيان. دونك سي او 2 بلس شوف فين درتها خطا، خصها تدار هنا، خصها تدار في المونو اتوميك. تري بيان. ان ا فوالا نو ان اش 4 بلس. هذا فيه دوز اتوم، دونك خصنا نديرو هنا ان اش 4 بلس. تري بيان. لان بولي اتوميك هذا انيو درناه انيو، هذا فيه تا هو بليزيور اتوم. دونك و كاتيون عنده اون شارج بلس. دونك اش 3 او بلس هذا كاتيون polyatomique. Ça y est, on a terminé le tableau, on passe. La question 6. L'atome de l'aluminium, on donne la charge élémentaire. دابا نبداو شويه الحساب، وهادشي بسيط صراحه ماشي شي حاجه. دونك عندنا لا شارج élémentaire او، قلنا هي الشحنه ديال ان الكترون، يعني ديك الطاقه اللي كتخلي الالكترون يدور حول النواه، هي ديك الشحنه اللي فيه. شحال هي القيمه ديالها؟ هي 1,610 exposant moins 19. Très bien. La première question, c'était le nom des différentes constitutions de l'atome. Donc حنا قلنا ان l'atome فيها deux constitutions، فيها une charge plus au milieu وفيها une charge moins tourne autour de la charge plus. Donc هاد لا شارج موان اللي كدور هنا عندها une charge moins، وهذه اللي كاينه في الوسط عندها ان شارج بليس. وقلنا ان هاد لا شارج موان ممكن تكون، يقدر يكون عندنا وحده، يقدر يكون عندنا 100، يقدر يكون عندنا 20، يقدر يكون عندنا 14. ونفس الشيء الا كانوا هنا 14 بالنسبه للاطوم غيكونوا هنا 14، كانوا هنا 20 غيكونوا هنا 20، كانوا هنا 30 غيكونوا هنا 30. دونك ديما في لاطوم لو نومبر ديال لي شارج بليس كيكون كيساوي لو نومبر ديال لي شارج موان. دابا هو ما طلبش مني هادشي، قال لي نومي لي كونستيتيون. دونك لي كونستيتيون ديال لاطوم هذه كنسميوها نوايو، وهادو كنسميوهم les électrons. Les électrons يعني الإلكترونات. Donc هادو هما les différentes constitutions ديال l'atome. Parmi les espèces chimiques هاد les espèces chimiques اللي عندنا هنا électrons, noyons, ions, molécules, c'est clair, lesquels sont électriquement neutres. شنو كتعني électriquement neutre؟ الكتريكمون نوتر غتفهمها ملي نجيو نعطيك مثلا لي زيكزامبل ديال لي زاتوم اللي كنعرفو. عندنا لاطوم ديال الهيدروجين، شنو عندها اون شارج بليس في الوسط وعندها اون شارج موان. هادي لاطوم ديال الهيدروجين. الا خدينا لاطوم ديال الكربون عندها 6 بليس وعندها 6 موان، يعني عندها 6 شارج بليس وعندها 6 شارج موان. الا خدينا مثلا لاطوم ديال الاكسجين عندها 8 شارج بلس وعندها 8 شارج موان. سي كلير. دونك هادو سون دي زاتوم يعني ذرات. دائما كنلاحظوا ان العدد ديال الشحن اللي كاين الوسط كيساوي داك العدد ديال الشحن اللي كاين في الجوانب. اذا كتسمى الكتريكمون نوتر، يعني ملي غنجمع هذه زائد هذه غادي نلقى النتيجه زيرو، هذه زائد هذه النتيجه زيرو، هذه زائد هذه النتيجه زيرو. تنقولوا ان لا شارج ديال لاطوم كامله راه الكتريكمون نوتر. شكون هما لي زيليمون اللي الكتريكمون نوتر؟ واش الالكترونات ما عندهمش شارج؟ لا عندهم. واش النوايو عندها شارج ولا ما عندهاش؟ عندها. واش الايون عنده شارج ولا ما عندوش؟ عنده. واش الموليكول عندها شارج ولا ما عندهاش؟ عندها. لا موليكول عندها اون شارج. والاطوم واش عندها اون شارج؟ لاطوم هي اللي ما عندهاش اون شارج. سي كلير. دونك هو قال لي طلب مني نقول شكون هما لي الكتريكمون نوتر وشكون هما لي نو الكتريكمون نوتر. خليها غير شرحناه. دابا حنا عاد نجاوبوا على السؤال الثاني بطبيعه الحال. lesquels sont électriquement neutres. غنكتب l'atome هكا électriquement
نوتر. هاد الشرطه يعني التتمه ديال هادي صافي. اذا عندنا عنصر واحد لي الكتريك نوتر هو لاتوم. 3 écrire le symbole de l'atome de l'aluminium. سهل هذا. l'atome ديال الالومنيوم لو سامبول ديالها هو Al. راكم ديجا عارفينو. proposer une représentation de l'atome ديال l'aluminium de numéro atomique Z est égal 13. دونك الا كان بالنسبه لا كيسيون 4 الالومنيوم عنده Z ديالو كتساوي 13. حنا كنعرفوا Z شنو هو. Z هو لو نيميرو اتوميك. لو نيميرو اتوميك يعني هو لو نومبر ديال الالكترونات. لو نومبر ديال لي زيليكترون. حنا شنو قلنا بالنسبه للاطوم؟ تيكون لو نومبر ديال لي زيليكترون كيساوي لو نومبر ديال لي شارج بلس. سي كلير؟ تري بيان. دونك الا بغيت انا نمثل هاد لاطوم هادي اللي عندها 13 الكترون، دونك غندير واحد نورمالمون دايره صفير كره وفيها 13 شارج بلس. غنكتبها ك 13. حسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بعدا نجي نلقاك داير بلس هنا وداير بلس هنا وداير من الوسط صغير لان لو غايون ديال لو نوايو راه صغير بزاف. وكندير 13 شارج موانه. شحال دابا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هكا les électrons tournent autour de noyau. C'est clair? Très bien. Ensuite, on indique le nombre de charges positives et des charges électriques négatives. مهم. 5. L'atome d'aluminium s'ionise, on donne l'ion Al3+. مزيان. دونك سيدي هاد الاتوم هادي ما عرفنا هاجمتها واحد لاطوم واحده اخرى ودات ليها شي الكترونات او عطاتها الكترونات ما عرفناش. عاد نعرفوا. المهم ننتج عليها واحد الايون Al3+. اذا هي كانت Al ولات Al3+. اذا مباشره كنعرف انها مشاو لها 3 الالكترونات. دونك هي الى بيردو. انا فهمت انها بيردو يعني فقدت شنو فقدت 3 الكترون. دونك لاحظ راه فقدت 3 لي زيليكترون. يمشيو لها مثلا افترضها 3 فقداتهم غيخرجوا لها. سي كلير؟ دابا حنا كنشرحوا الخامس 4 حنا جاوبنا عليه. سي كلير؟ الا مشاو لها 3 شحال يبقاو عندها؟ 2 4 6 8 10. دونك غيبقاو عندها 10 ديال الالكترون. تبارك الله عليكم. دابا غير كنشرحوا باش تفهموا. Donc, quel est le nombre de charges positives contenues dans le noyau? Dans la question A. واش le nombre ديال les charges هاد les charges plus واش مشات لها شي حاجه من les charges plus؟ لا. شنو اللي مشى لها؟ les charges moins. Donc le nombre ديال les charges plus غنكتب charge positif هو 13. Le nombre ديال les charges plus positif هو 13. ما change pas ما كيتغيرش. Ensuite, contenu dans le noyau de l'ion, quel est le nombre d'électrons contenus dans, donc B, le nombre des électrons اللي كاينين في هذا الاتوم. دونك شحال كان عندها هي؟ كانوا عندها 13 ونقصوا ليها 3. دونك شحال بقاو 10. دونك لو نومبر ديال لي زيليكترون هو 10. تبارك الله عليكم. تري بيان. ندوزو la question C. La question C. Calculer en colonne la charge totale des électrons contenus dans l'ion. Très bien. Donc, on a la charge des électrons. On va dire moins Z fois E. Z هي العدد ديال الالكترونات fois E. Donc, Z شحال كتساوي بالنسبة لهاد الأيون هي 10. Donc, هي 10 fois E. واش دابا ساليت؟ لا ما ساليتش. علاش؟ لانه قال لي يحسبها بالكولوم. ديما تيقول لي يحسب بالكولوم خصني نعطيه او لا فالور ديالها. شحال هي ديك او لا فالور ديالها؟ دونك لا فالور ديالي 1.6 10 اكسبوزون موان 19. سي كلير؟ تري بيان. دونك 10 مضروبه في 1.6 هي 16. اذا هي ناقص 16. 10 ناقص 19. دونك خصنا نكتبوا هذا العدد كتابه علميه تولي هي 1.6
حركنا لا فيرغول لهنا، وخصنا من الفوق نزيدو عدد. ملي كنحركو الفاصله نحو اليسار كنزيدو عدد، دونك كتولي هي 19 زائد 1. اذا 1.16 ناقص، هنا عندنا 19 ناقص 19 زائد 1 يلا اصحاب الرياضيات، ناقص 19 زائد 1 هي ناقص 18. دونك النتيجه هي لا شارج ديال الالكترونات هي 1.16 أس ناقص 10 أس ناقص 18. تبارك الله عليكم. لا كيستيون دي دوني لا شارج جلوبال كيو ديال الايون. دونك بالنسبه للكيو ديال الايون غنوريكم جوج طرق، ونوريكم الطريقه الصعيبه هي الاولى باش ما تعجبكمش الطريقه السهله. دونك لا شارج ديال الايون ملي كنبغي نحسبها كيو ديال الايون اش كتساوي؟ غتساوي هي لا شارج ديال لو نوايو بلس لا شارج ديال لي زيليكترون. دونك لا شارج ديال لو نوايو قلنا لو شونج با، دونك هي زائد 13 او، ولا شارج ديال لي زيليكترون هي ناقص 10 او، هي هادي ناقص 10 او. علاش دابا قلت هنا استاذ درنا او وهنا قبيله حسبنا بالكولوم؟ لان هنا ما قالش لي اون كولوم، قال لي احسب لا شارج جلوبال اون او. ها هو قال لي هنا او بوي اون كولوم، ماشي مشكل. دونك بما انه قال لي يحسبها اون او يعني خصني نلقى النتيجه ب او، هي زائد 13 ناقص 10 هي شحال؟ هي زائد 3 او. خصنا شويه الرياضيات. دونك هذه هي كيو ديال الايون. دونك انا حسبتها ب او، انا الشق الاول ديال الجواب. الشق الثاني باش نحسبها بالكولوم خصني نعوض هاد او بلا فالور ديالها. دونك هي 3 نضرب 1.6 10 أس ناقص 19. دونك 3 نضربها في 1.6، 3 في 1 هي 3، و3 نضربها في 6 هي 18. اذا هي 4.8 10 أس ناقص 19. دونك هي 4. دونك كيو ديال الايون هي 4.8 10 أس ناقص 19. وما ننساش كولوم، عندك نكونوا نسيناه هنا. لا ما نسيناهاش مزيان. دابا قلت لكم اسيدي راه عندي لكم واحد الطريقه سهله باش تحسب لا شارج ديال الايون. شحال درنا من السطر باش لقينا هاد النتيجه؟ درنا 1 2 3 السطوره، وباش لقينا هادي 5 الاسطور. غنوريكم الطريقه هي اننا حنا كنعرفوا لا شارج ديال الايون. ها هي لا شارج ديالو هي 3 بلس، يعني الرمز ديالو هو ال 3 بلس. سي كلير. دونك ملي طلب مني الاستاذ يقول لي يحسب لا شارج جلوبال ديال الايون كامل، اش كنجي كندير هاد بلس هي الاولى، وكندير من بعد منها 3 وكنضربها في او. انا حسبت لا شارج ديال الايون. شحال درت من السطر؟ السطر واحد. دابا انا حسبتها اون فونكسيون ديال او، من بعد نحسبها اون فونكسيون ديال كيو غادي نعوض. دونك هادي لا شارج ديال الايون كتساوي، نمسح هنا نعاود. دونك كيو ديال الايون اش كتساوي؟ كتساوي بلس. دونك الا كانت موان غندير موان، كانت بلس غندير بلس، وكنضربها في هاد العدد اللي كاين هنا وكنضربها في او. دونك هادي لا شارج ديال الايون كامله. دونك انا حسبتها ب او، بغيت نحسبها بالكولوم. دونك هي بلس 3 غادي نضربها في 1.6 10 أس ناقص 19. سي كلير. وغنلقى النتيجه هي 4.8 10 أس ناقص 19 كولوم. وتبارك الله عليكم. تري بيان. ندوزو la question 7. Identifier un atome. On donne, ou bien de l'exercice 7, on donne la charge élémentaire. On a la charge élémentaire اللي تنعرفوها، وعطاونا les numéros atomiques ديال les atomes مزيان، وعطاونا la charge électrique du noyau d'un atome inconnu noté X، وعطاونا واحد الاتوم inconnu ماشي من هادو، ولكن هي تكون وحده فيهم، ولكن عطاونا la charge ديال النوايو ديالها. Quelle est la valeur de la charge de cortège électronique de l'atome? دابا هادشي ساهل بزاف، ولكن ما تدوخوش الله يرضي عليكم. صافي. علاش؟ واخا ما غاديش تزيديه ماشي مشكل، حنا اللي نزيدو اسيدي هنا. واخا مزيان. دونك لا بروميير كيسيون قال لي هو عطاني لا شارج ديال لو نوايو ديال هاد الاتوم اكس، عطاني لا شارج ديال لو نوايو ديال هاد الاتوم اكس، عطاني لا شارج ديال لو نوايو ديالها هي شحال؟ هي 7.52 10 أس ناقص 18 كولوم. وقال لي يا سيدي احسب لا شارج ديال الالكترونات ديالها، ياك هادشي اللي قال لي، لا شارج اللي كاينه في الكورتيج اللي كدور حول هاد النوايو. دونك كنعرف انا لا شارج شنو كتساوي؟ كتساوي موان زد فوا او.
اذا خصنا نقلب على هاد زد نعرف القيمه ديالها. اذا باش نقلب على زد خصنا نرجع لهادي، دونك هاد كي ديال لو نويو ديال اش كتساوي؟ كتساوي زائد زد فوا او. اش كتساوي؟ كتساوي تري بيان. دونك قلنا حنا كنعرفوا ان لا شارج ديال لو نويو كتساوي بلس زد فوا او. شحال كتساوي هذيك؟ هي اللي كتساوي هاد القيمه هادي، كتساوي 7.52 10 أس ناقص 18 كولوم. مزيان. اذا انا عندي زد، انا كنقلب دابا على زد، دونك زد فوا او اش كيساوي؟ كيساوي 7.5. دونك هاد 7.5 هاد الخمسه نزيدها لهنا، يعني فين نحرك الفاصله تولي 75، نحرك الفاصله نحو اليمين، منين نحرك الفاصله نحو اليمين غتولي 10 أس ناقص 19 الفوق هنا. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ يعني عن نقص واحد غتولي هي ناقص 18 ناقص واحد، اذا هي ناقص 19. علاش؟ لانني حركت الفاصله نحو اليمين. اذا عندي زد كيساوي 75 10 أس ناقص 19 مقسوم على او. هاد او غنزلها لتحت، لان انا نورمالمون او غنزلها لتحت. او هي شحال؟ هي 1.6 10 أس ناقص 19. غتمشي هاد 10 أس ناقص 19 مع 10 أس ناقص 19 نختزلها وغتبقى ليا 75 على 1.6. دونك زد هو 75 مقسوم على 1.6. دونك زد خصنا الآلة حاسبة باش نعرفوه. ما عندناش آلة حاسبة، دونك غندير كالكولاتريس ها هي، وخصنا نديرو 75 ديفيزي بار، فين هي ديفيزي؟ هاي ديفيزي بار 1,6 ايكال. دونك شحال لقينا لا فالور؟ لقيناها هي 46.895. دونك جو بونس كاين شي خطا هنا، ومن طبيعه الحال كاين خطا. علاش؟ لانه هنا قال لنا القيمه 52 سي كلير. دونك غتولي هي فاصله، كاينه واحد فاصله جوج هنا. دونك نورمالمون خصنا نديرو نحيدو هاد لا فالور هادي سي كلير، ونديرو 75.2 مقسومه ديفيزي بار 1,6. نشوف الريزولتا دابا شحال؟ 47. لاحظتوا علاش قلت لكم القيمه هاد القيمه خاطئه؟ لان زد خصو يخرج لنا عدد صحيح، ما تكونش فيه الفاصله. لاحظتوا انا نسيت عاد الفاصله ما ضفتهاش، شتي القيمه اللي عطاتني، اذا هذه خاطئه. دونك زد كيساوي 47، وهنيئا لنا من لقينا زد. دونك الا لقينا زد صافي تحلت اللعبه. لاحظوا معايا شكون اللي عنده 47 هنا. قلنا ثاني شكون هي هذيك لاطوم. دونك هاد لاطوم هي هذا سيدي الفلوس. تري بيان. دونك كيلي لا فالور دونك دابا عاد غنحسبوا هاد لا شارج ديال الالكترون. دونك هذا فيه تمر شويه الخدمه ديال ليكزارسيس. لاحظتوا شحال فيه ديال الخدمه؟ ما فيش خدمه بزاف. يلاه بدينا من هنا. دونك حنا دابا جو بونس هذا في ليكزارسيس 7 ياك. حنا في ليكزارسيس 7 لا بروميير كيسيون ديالو مزيان. دونك حنا مازال في لا بروميير كيسيون. دونك حنا لقينا زاد غنجيو نحسبوا لا شارج ديال لي زيليكترون. دونك هي موان 47 مضروبه في او. صافي حنا سالينا. دونك هي ناقص 47 مضروبه في او اللي هي شحال؟ اللي هي 1.6 10 أس ناقص 19. شحال غادي نلقاوها؟ هي ديك غنلقاوها 7.52 10 أس ناقص 18 كولوم. هذه عاد تقول لي استاذ علاش عذبتينا ولكن نسيتي واحد الموا هنا؟ نقول لك ما عذبتكمش، لاننا درنا هاد لي كالكول هادو باش نقلبوا على زاد. نورمالمون كان ممكن ما نقلبوش على زاد في هاد لا كيسيون الاول، ولكن قلبنا عليه باش نحتاجوه في لي كيسيون اللي جايين وما لقاوش فيه مشكل. دونك بالنسبه لهذا السؤال الاول راه ممكن تجاوب على هذا الشكل. بما ان عندك كي ديال لو نوايو هي شحال؟ هي 7.52 10 أس ناقص 18
كولوم. وحنا كنعرفوا ان الفرق ما بين لا شارج ديال لو نوايو ولا شارج ديال الالكترون هو لو سين. دونك هذا عنده ان سين بلس وهذا عنده ان سين موان. دونك غنكتب مباشره 7.52 10 أس ناقص 18 كولوم. دونك هذا ممكن الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه اللي نجاوب بها على السؤال الاول. تري بيان. ندوزو لا دوزيام كيسيون. دونك بغيت تكتب هذه مزيان، بغيت تكتب الاخرى مزيان. ندوزو لا دوزيام كيسيون. ديتيرميني لو نيميرو اتوميك. دونك هنا الا درتي كتبتي هذه في لا كيسيون الاول خصك ضروري تعاود تمونطري بهذه الطريقه باش تلقى زد. اما الا جاوبتي في السؤال الاول بهذه الطريقه، هذه الطريقه هذه اللي تبعناها، اذا مباشره غتجي تكتب زد تيكال 47. حنا حسبنا زد. دوزو لا كيسيون 3. دوني لو سامبول شيميك دو لاتوم اكس. دونك اكس عندها زد كيساوي 47. دونك اكس سي لارجون فلوس الفضة. اذا لاتوم ديالها هو ا جي. لو سامبول ديالها هو ا جي. صافي. Très bien. L'atome X perd un électron pour se transformer en ion. هاد l'atome دابا حنا في لا كيسيون 4. هاد l'atome اللي هي حنا دابا باقا مسمينها X، نسميوها X ماشي مشكل. كتفقد ان الكترون. perd ان الكترون باش تحول لايون، باش تولي ايون. دونك دوني لو سامبول دو سو ايون. دونك بما انها فقدات راه غادي تكون X بلس ou bien AG plus. لأنها فقدات هذيك لا شارج اللي فقداتها كنكتبها أنا. فقدات اون شارج نيجاتيف، يعني ولا لو نومبر ديال لي شارج بلس كثر. بشحال زايد لي شارج بلس زايد بشارج وحده. دونك كنكتبها هنا. Quelle est la valeur de la charge du cortège? Quelle est la valeur de la charge du cortège électronique de ce ايون؟ اذا قال لي يا سيدي حسب لي هنا قال لي حسب لا شارج ديال الايون كامل. دونك باش نحسب لا شارج ديال الايون، دونك حنا راه باش ما نزربوش هذا راه لا كيسيون ها هو الجواب ديالو هو هذا اكس بلس او ا جي بلس، لان اكس هي ا جي. دابا قال لي حسب لا شارج ديال لي زيليكترون. دونك لا شارج ديال لي زيليكترون غتكون هي موان ديك زد فوا او. وزاد شحال هو مشى لي الكترون شحال كان عنده 47. دونك غتبقى هي 46 فوا او. دونك هذه هي لا شارج ديال الكورتيج الكترونيك. ما قالش لي اون كولوم، دونك نوقف حد هنا. دائما انا نجاوب على قد السؤال. واخا ensuite c'est quelle est la valeur de la charge globale de ce ion. وكنتمنى تطبقوا ديك القاعده اللي وريتكم قبيلات واللي وريتكم في السؤال السابق وتعطوني الريزولطا في لي كومونتير. وما تنساوش تشاركوا مع الصحاب والحباب وتابوناو في لاشين باش يوصل لكم الجديد باش تفوقوا في ماده الفيزياء. وشي دعوه شي رحمه للوالدين ولسائر المسلمين وبالتوفيق للجميع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.